تحب تتعلم تصنع اول لعبه ليك؟ جيت المكان المناسب. الفيديو هذايا باش نتعلموا كيفاش نصنعوا اللعبة هذيا بنظام 2D. باش نبداو ب setting up environment، من بعد نصنعوا ال map وال physics نتاع ال map تاعنا، من بعد we create ال player، وفي الاخر نوصلوا كيفاش نتحكموا بال player بتاعنا. في ال environment اخترت ال engine بتاعنا اللي باش نخدموا بيه اليوم هو Godot. علاش ما اخترتش Unity وعلاش ما اخترتش Unreal Engine؟ الحاجة الاولانية انه Godot basé على ال nodes وال scenes، اللي هذه حاجة مش موجودة في ال Unity. ثاني حاجه، ال langage de programmation نتاعو هي باش تكون Python، واللي هي اسهل langage de programmation موجوده، وفي des bibliothèques حاضرين كي نجمو نعاودو نستعملوهم. حاجة importante على الاخر واهم حاجة انا خلتني نختار Godot، انه هو ما يطلبش برشا spécifique في ال PC. معناتها اذا كان انت عندك بطاطا PC، donc جوك احلى جو، نجم يخدم مريقل على الاخر سموث، بالاخص 2D و 3D، ما عندك حتى problème. ندخلوا لهنا، خلينا في ال description، وغاديك وين تتحل ال interface هذه، هو ال site officiel نتاع Godot، وين نزلوا على Godot Engine. هنا عندي انا version 4.3، اي version باش تصبها تخدم بالنسبة اللي باش نعملوه اليوم، اللي نخليهم لكم كالعادة في ال description. بعد ما يتصب just تحلو وتنزل create new project، تسميه كيما انت تحب. انا هنا سميته Night Run. نبدلو forward، نبدلوها الموبيل. شنو الفرق بيناتهم؟ انه موبيل تخدم على ال PC والتليفون فرد الوقت، بالنسبة لل 3D forward باش تكون خير. اما هذوما حاجات نشوفوهم المرة الجاية. just نزلو create project، create and open. يعني تتحل لنا ال interface. ال interface الاولانية هي باش تكون ال interface نتاع 3D، يعني وين انت مثلا باش تخدم على 3D باش تخدم على ال interface هذي. اما نحن اليوم باش نخدموا على 2D. تنزل على create new node، نختاروا node جديد ونخدموا عليه الخدمة بتاعنا. ال node الثانية هذه هو باش يكون node principal، اللي هو باش يهز اللعبة بتاعنا كل، donc les arborescences والحاجات اللي باش نصنعهم كليك باش يكونوا تحت ال node هذاك. خاطر نحن نجموا نصنعوا مثلا زوز عوالم مختلفه، donc كل عالم باش يكون تحت node معين. تو باش نبداو بال background. ندخلوا وين عندنا ال files بتاعنا، نختاروا التصويره هذه اللي انا اخترتها ال background، اللي تنجم تختار اي وحده. ال files هذوما كليك باش نخليهم في ال description ان شاء الله، تنجم تلقاهم وتنجم تاخوهم. بعد ما importينا ال background بتاعنا، نمشيو نعملوا new node نسميوها texture. ال node بالطبيعة باش يكون تحت ال node بتاعنا الاصلاني. ال node texture هذا هو اللي باش يحتوي على ال background بتاعنا. نمشي نبدل ال texture، نحطها NURBS، يعني باش qualité تكون باهية على الاخر. ندخل من غاديكا باش نحط التصويره على كبر ال scène بتاعنا. اذا كان نبدلها manuellement impossible، كيما انت تحب بالضبط. تو باش نمشي نعمل tile map. tile map هو وين انا باش نرسم ال map تاعي. okay، ندخل tile map، نعمل new set. هنا يطلع لنا ال résultat بتاعنا جات. just تنجم انت ت selectي واحدة من هذوكم وتبدا ترسم على روحك. انا باش نمشي transform، نمشي لل scale، نحطها trois باش نكبر ال blocks بتاعي، وهكاك نجم نشوف نجم ترسم بالكبر هذاك سوا اللي تختار الكبر تاع في وسط scale. بطبيعة الحال يعني تنجم ت selectي multiple choice، تختار هذوكم. par exemple انا اخترت هنا برشا كعبات وبديت نرسم. هي بالنسبة لكل واحد وكيف باش يرسم ال map تاعو، انت حر في ال map تاعك، وانت حر زاده في ال file اللي انت باش تاخذ منها ال blocks اللي انت باش ترسم بهم ال map. هني انا عندي هذيا حاضر نخدم بها. تنجم انت تلقى في الانترنت في open source، تلقى كعبات اخرين عادي، معناتها جوك باهي، juste ترسم بهم ال map تاعك. يعني انا رسمت map n'importe quoi، تك تك، map صغيرة juste تخدم عليها ال exemple هذيا، وانت تنجم تلعب بها كيما تحب، تعمل map حرة. ما تنساش انك ت cadrerي ال map بتاعك باش ال player بتاعك ما يخرجش من ال map. donc ت cadrerي ال scène بتاعك، ت cadrerيها من اليسار بس الكل، ال player بتاعك بالطبيعة ما يخرجش يوصل لاخر ال map. okay، هذه ال map اللي انا كملتها. تو باش نصنعوا ال character بتاعنا. donc نمشي نعمل new node، نختار character body 2D. نثبت انه ال node بتاعنا انه character body 2D جا تحت ال node principal، ما جاش تحت ال tile map. okay، تو باش نزيدو sprite 2D. sprite شكون هي؟ sprite اللي هي باش تاخذ physics كليكا وال interaction بتاعها في ال map هو باش يكونوا محطوطين على sprite 2D، مش على ال character body 2D. donc هي sprite 2D لازمها تكون enfant child نتاع ال character body 2D. عندك sprite 2D، juste نختاروا لهنا التصويره هذه اللي هي باش تكون ال character بتاعنا اللي باش نركحوا عليها sprite بتاعنا. juste نهزوا ال character ن traquيوه في وسط ال texture نتاع sprite 2D. هي تنجم ت resizeي ال character بتاعك انت كيفاش تحبه بالضبط يكون كبير. نحركوه نحطوه غاديك بلاصتو باهية على الاخر. تو باش نعملوا new node جديدة اللي هي اسمها collision shape 2D. ال collision هي باش تعمل interaction مع ال ground. نجي نعملوا من هنا نعملوا new rectangle shape، ن traquيوها ونحطوها فوق ال player بالضبط. نهز نحطها بالضبط على كبر ال player. العرض ما يهمش، المهم يكون ساقين ال player بالضبط مع ال collision shape بتاعنا، خاطر ال collision shape كيما قلت لك هي اللي باش تعمل interaction مع ال floor مع ال ground. بعد ما نحس هكاك ça va، تو نعمل sauvegarder ال player بتاعنا. باش نعمل nouveau dossier باش نظم فيه الخدمه، باش نسميها essai، ننزل OK، then enregistrer، OK. توا مادام سجلتهم وحطيتهم زوز تحت بعضهم، نجم نحرك ال player ونجم نحرك التصويره في الوقت، ما نقعدش كل واحد وحده. تو اليوم MG واحد. تو باش نمشي نعاود نبدل ال collision 2D باش نحط هاك العظمة باش تكون الشيء احسن على الاخر و mieux في ال gameplay وفي ال user experience. OK، نجرب نتستي توا راني. OK، choisir scène actuelle، تطلع لي هنا ال player بتاعنا يجي في بلاصتو اما ما يتحركش، مو يعمل حتى شيء. تو باش نمشيو لل player movement. ال player movement juste على ال bouton هذيك، تجيك سكريبت، تختار ال langage اللي هي GDScript كيما قلت، اللي هي basée على ال Python. لو كان لك سكريبت هذي كل، تنزل OK. كيك ال player بتاعنا يهبط. نلاحظوا ال player بتاعنا طاح وال physique جي. تو نحن لازمنا نوريو ال collision مع شكون لازمها تعمل interaction باش ما تسلايديش في وسطه. donc ندخل هنا، ندخل tile map، نعمل new physics layer، من بعد تطلع لي ال physics layer، نختار هنا peinture، ننزل على sélectionner، نحط physics layer، من بعد تطلع لي. توا نحاول نرسم فوق الحاجات اللي انا حاجتي بيهم يمشي فوقهم ال player، معناتها ال player ما يخترقهمش. donc انا عندي في ال cas هذيك استعملت كان هذيا وواحدة اخرى، donc باش نمشي لهذيك juste نلونها وبعد نمشي للاخرى كي زاد نعاود نلونها. اذا كان لاحظت هنا اللي collision وال physics layer عندهم نفس اللون، هذيك هو كيفاش باش يعرفوا اللي هما لازم يعملوا interaction مع بعضهم، ما لازمهمش يخترقوا بعضهم. هذيك علاش نحن امبورتينا ال collision من الاول. OK، هنا بالنسبة اذا كان عندك انت des shapes différents، تنجم انت تتحكم هنا، ça dépend انت وال shape اللي عندك، ça dépend انت ال shape اللي تعملها. لكن نكون انا ركحت ال shape كاملة كيما انا نحب. هي نعاود الراني، يعني نلاحظ player ولا ينجم يقف على الارض ولا ما يخترقش الارض. OK، تحصلنا اللي نحن حاجتنا به. OK، تو باش نمشي نعمل animation، player animation بتاعنا كيفاش باش يتحرك، running animation، jumping animation و default. donc نمشيو sprite 2D، نعملوا لها change type، نبدلوها animation sprite 2D وننزلوا. OK، نلاحظ ال player بتاعنا يختفي عادي على الاخر، ما تخافش. juste هنا ندركيو ال animation بتاعنا، كل هنا juste نختاروا ال animation بتاعنا، بعد ننزلوا. OK، يعني يطلع لي ديك الرويد وسطهم les animations بتاعنا مختلفين، من running ل hitting dying، الكل على بعضهم. هذا يعني لازمك انت تركح كل character يكون بالضبط في وسط carreau معين، carreau اللي انت حاجتك يكونوا في وسط carreau différent. هنا لازمك تركز لانه تكون الخط نتاع ال carreau على الساقين ال player بتاعه بالضبط، ويكون ال player موصل زاد في وسط ال carreau. يعني بالنسبة لل configuration اللي انا عندي في التصويره هذه، اذا كان انت باش تخدم التصويره هذه، horizontal تكون 8 و vertical تكون 7، كي تكون perfect على الاخر. تختار التصاور اللي حاجتك بهم كل ال animation ورا بعضهم، وهنا كما تلاحظوا ال player بتاعنا ولا يتحرك جو باهي على الاخر. نعاود نهبط ال collision، نحطه بالضبط في وسط ال player، لاني نلاحظ ال player بتاعي يرزين شويه. donc هنا تنجم تتحكم بسرعة ال animation، هنا حديتها 8 بس ال player سوا يمشي جو احلى جو، يتنفس على روحه ويتحرك، تحسه حي في وسط اللعبة مش مجرد تصويره. وكي كونوا كملنا ال default animation، نعملوا نفس الحكاية بالنسبة لل jumping وال running animation. نعملوا nouveau، من غاديك نسميها running، نعاود نمشي ندخل غاديك، نعاود نختار character ونعاود نسيلكتي بالترتيب ال running animation، نعمل ajouter les 8 frames، بعد هني نتستيوها، player يجري بالكدا. donc هني نحاول نزيد في ال vitesse، نحطها 9 ونمشي نزيد ال jumping animation. OK، نجرب ال animation تاع ال jumping، نلاحظ اللي فما حاجات dupliquées، donc نمشي ناحية تصاور اللي هما محطوطين dupliqués. هنا نلاحظ اللي ال player بتاعي رجع ينقز جو باهي. en général هو باش يكونوا 6 واحدين. ولكن نكون كملت ال jumping animation، نمشي توا باش نتستي par défaut، نمشي ننزل على ال default. OK، توا ننزل على ال default، من بعد ننزل على ال bouton هذيك وتولي ال animation par défaut. ننزل running، نتستي، هنا نلاحظ ال player بتاعنا يتنفس جو على جو، يتحرك، تحسه حي شويه. نمشي نجرب مثلا نحط par défaut هي running، ننزل OK، نلاحظ ال player بتاعنا ولا يجري في بلاصتو، اللي هما les animations يخدموا جوهم مريك. نمشيو لل default، نرجعوها par défaut هي بيدها. OK، تو نمشيو للكود. في côté code لازم نزيدو ال logique نتاع ال animation تاع ال jumping وال animation تاع ال running وال animation تاع turning left. يعني اذا كنت تشوف الكود هذا، تلاحظ اللي انت عندك speed، عندك jump velocity، عندك physics process، عندك if not is on the floor، وقتها velocity تاخذ gravity fois delta. هنا انا وين باش نزيد الكود نتاع jumping؟ OK، تو لازم نصنع un objet في ال character بتاعنا. donc باش نهز sprite نهزها وانا ننزل على ال contrôle باش تصنع لي instance في وسط الكود بتاعي. نهز l'instance ديك، ندخل تحت ال if، c'est un code تاع Python عادي على الاخر، نعمل sprite 2D dot animation و jump. وكيكا اذا كان هو في الهوية donc باش يكون jump، يعني نلاحظ اللي هو في الهوية ومش في الهوية يعمل فيها. OK، هذيك نرجعوا لها بعد شوي. باش نعمل for is left وسوا velocity dot x inférieur à 0، هذه باش ترجع لي true or false. بعد نعمل sprite 2D dot flip horizontal. Soit is left، اذا كان is left true، clipper tellement، اذا كان false. نجرب هنا، نلاحظ اللي هو على اليمين يتلفت وعلى اليسار يتلفت، donc جو احلى جو. نتعداو لل animation اللي بعد اللي هي running. Donc اذا كان velocity dot x supérieur à ولا velocity dot x inférieur à moins 1، وقتها sprite 2D dot animation soit jumping. Okay، ونحاول نثبت انه نكونوا عاملين نفس الاسم ما بين ال animation اللي انا قاعد نكتب فيها في الكود وكيفاش انا سميتها غاديك، على خاطر matters على الاخر هو كيفاش غاديك وين يلقى الاسم. نجي هنا نجرب ال running، تمشي جوها باهي، اما jumping وال left ما يمشيش. Donc هني juste قبل ما نعمل velocity dot x عمل velocity dot y. Okay، اللاعب اللي هو يجي على اليمين ويجي على اليسار، جو باهي. Juste لازمني نزيد نرجعها حكاية ال jumping، ال jumping ماهيش قاعدة تخدم. Donc نرجع côté code، juste نردها else if، على خاطر هو direct يدخل ال if الاولاني يخدمها، بعد يدخل if ثانية. Donc نردها else if ونعاود نتستي، وهنا نلاحظ اللي jumping تخدم واللي running left و running right الزوز قاعدين يخدموا بالكدا. توا لاحظ اللي ال qualité طايحة برشا، donc باش نمشي نعمل texture وردها nearest. Okay، لاحظ اللي ال qualité طلعت. باش نمشي نعمل نفس الحاجة بالنسبة لل map، نحط نردها nearest. Okay، ال qualité كيما تلاحظ طلعت، ال qualité تاع ال pixels في وسط ال game. Okay، تو باش نرد اللعبة سموث على الاخر، وهما الحاجات هذوما كل واحد وكيف يشوفهم، كل واحد وال vue بتاعو. انا بالنسبة لي انا حسيت ال player كبير شوية، donc نمشي نصغر في ال player. Donc okay، نسوي خير شوية هنا، باش نمشي نزيد في ال speed ونمشي نزيد في ال jumping speed، باش نمشي ننقص في ال gravity. من كل باش نوريك كيفاش تعملوا. Donc نمشي للكود، هنا عندي speed par exemple نحطو 400، من بعد عندك ال velocity باش نحطها moins 800. هنا نمشي project، paramètres de projet، من بعد تنزل gravity، تطلع لك gravity في ال physique تلقى 2D. Donc تمشي تبدلها 2300، انا حسيتها parfait، انت وكيفاش تحسها. يعني بالنسبة لي انا 2300 parfait، ال game تاعي parfait smooth على الاخر. وكي نكونوا كملنا في الفيديو هذايا، اذا كان وصلت ال niveau هذايا، please don't forget Like, comment, and subscribe. T2 coming soon.